مش نكديه النكديه اه مش كلهم النكديه نكديه اه نكديه مش كلهم يعني اه طبعا نكديه لا مش نكديه كديين بيقولوا ان الست اللبنانيه ست حلوه ودلوعه واخده بالها دايما من نفسها والست السوريه نفسها حلو في الاكل اما الست المصريه فبيتقال عليها دايما ان هي جدعه وب100 راجل بس نكديه عشان كده النهارده نزلنا سالنا الناس يا ترى ليه بيتقال على الست المصريه انها ست نكديه انت كنت فين انت اكلت بره حاجات يعني ملهاش اي لازمه يعني هي دي بتسبب النكد يعني الست المصريه ست غيوره شويه تحب يبقى جوزها لوحدها بس تحبش يبقى معاها شريك تاكل لا والله ماليش نفس دلوقتي طب ليه انت اكلت بره اكلت فين عماء كده يعني ممكن يكون غيره شويه على جوزها فتنكد عليه في مشاكل في شغلها مشاكل مع اولادها مشاكل بالبيت فده سبب النكد مش بتهتم يعني كان هي مش بتحاول تحدث من نفسها ممكن تحدث من نفسها عن طريق مثلا ايه كان لبس او شو او كده بس كست بيت في الاسره في البيت نفسه لا هي بقى هي فتره الخطوبه دي بتبقى زي الفل وعسل وكده بعد كده بتلاقي بقى قلبت 180 درجه انا خارج لابس وتشيك مش عارف في حد برفان شرح شعري النضاره معايا التليفون اه طبعا اكيد في حاجه بره طب انا رايح شغلي انا رايح مثلا انترفيو رايح مقابله رايح نازل مع اصحابي تحب كمان انت يعني تعرف انت عايز تروح فين اكلت ايه بره النهارده انت اتاخرت ليه النهارده لابس لبس حلو ليه النهارده اي حاجه حلوه كده لازم تطلع فيها كنت انت خارج خروجه مثلا كويسه مع اصحابك ومبسوط تيجي تقول لك انت كنت فين هات حاجه معاك وانت جاي نسيت اجيبها طبعا انت مش دماغك اللي واخد بالك يعني اللي واخد عقلك تهنى بيه مش فاضلنا انت طبعا فاضل العيال وبسيب مصروف للبيت فهي كل حاجه كده تنط فيها حتى لو هي يعني لو بتحبه بتخترع النكد بصراحه ما بتحبش تعيش وقت لطيف الموضوع بالنسبه لها كله عباره عن نكد هي عايز تنكد عليا وتسيبني وترجع لي والشغل ده يعني ممكن تتخانق على حاجه تافهه جدا مخ مثلا عليها الصغيرة نشأت في أسرة نكدية أب نكدي أم نكدية فاكتسبت ده يعني حاجة تبقى مكتسبة مع ضغوط الحياة بقى دي بتأكد عندها الحتة دي دايما بيبقى فيه دايما اللي هو القفش اللي هو يعني بتقفش على أي حاجة ودايما تفضل تقول لي أنت ما بتحسش بيا وأنت والكلام ده مش شرط هي بقى بسبب النكد لا بس هي نوع مش بيقدر الظروف بتاعت أي راجل أكيد ست مصرية كويسة مجوزة ما لازم اكيد طالما بقول الكلام ده يبقى اكيد متجوز يعني خطيبتك مش بتتخانق معاك لو اتاخرت بره شويه زياده هو ممكن بعد الجواز لكن قبل الجواز لا دلوقتي ما بتتخانقش معاك لا لا وان شاء الله بعد الجواز لا متاكد متاكد مش معاك خالص خلاص بقى ربنا قال لي زبورتهم فاستاتروا جيب النكد لنفسها ان هي تنكد على اللي قدامها فرد فعله لازم هينكد عليها وعلى اللي جابوها